يعطيكم العافية. اليوم بعطيكم اكثر من مجموعة تستفيدوا. اليوم راح نعطيكم 4 مجموعات، شوفوا المجموعات وان شاء الله تستفيدوا. يلا يا سيدي، jab cross hook، بضرب jab cross hook يمين، كمان مرة jab cross hook يمين. هذا اول combination سهل. بضرب اول شيء jab cross hook يمين، هاي اول combination. ثاني combination بضرب jab cross jab jab cross. okay كمان مرة jab cross jab jab. okay كمان مرة jab cross jab jab، هاي ثاني combination. نعيدها كمان مرة، 1 2 1 1 2 good، هاي ثاني combination. الثالثة uppercut hook cross. okay كمان مرة uppercut hook cross، كمان مرة uppercut hook cross، كمان مرة uppercut hook cross، هاي الثالثة. الرابعة كثير سهلة، بضرب jab cross jab cross hook، كمان مرة jab jab cross hook good، كمان مرة jab cross jab cross hook، كمان مرة. يلا جو، 1 2 3 4. كيف والله؟ بدنا نزكي.